إخواني أخواتي، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. عرض جديد، شقة جديدة على قناتكم قناة دار للبيع. الإخوان، على بركة الله جبنا لكم هاد الشقة. شوفوا الإخوان الدخيلة ديالها كيفاش دايرة، مباشرة l'entrée ديال l'appartement كنلقاو هاد الزخرفة هادي. شوفوا راه ديكور كي دايرة الإخوان، ديكور رائع. كاينين فقط ثلاثة ديال البريطمات، كاين السفلي والطابق الاول والطابق الثاني، يعني ثلاثة ديال البريطمات كاينين فقط في هذا ال meublé هذا. على بركة الله ندخلوا مباشرة، كنلقاو هذا الباب ديال تركيا من النوعية الممتازة. الاخوان شوفوا معايا الباب blindé كيفاش دايرة، باب على حقه وطريقه. وهنا مولاي كنلقاو هاد الصالون المبهج جاي مطلوق، صالون séjour. بالمناسبة المساحة ديال هاد l'appartement ديال اليوم راه فيها 140 متر الاخوان، 140 متر. صالون séjour، 3 chambres، جوج ديال الحمامات، cuisine équipée، وكذلك بانكو، وقدامك غير espace vert وكاين جامع، يعني ما حداكش عمارة ولا، يعني حداك espace vert وجامع. هنا كندخلوا على الصالون اللي كيجينا بهاد les neiges ديال العود، وكذلك مزوده ب la clim. وهاد التريه هادي اللي عندكم هنا في الصالون. شوفوا معايا هاد les niches الاخوان اللي عطاو واحد الجمالية للصالون ديالنا. لاحظوا معايا الاخوان، عفوا كنحاول نصور لكم بشوية باش تعرفوا جميع التفاصيل وتشوفوا كل شيء في هاد l'appartement هادي. يعني ما يمكنش واحد الانسان، واحد السيد غادي يحط واحد القدر ديال الفلوس، ضروري خصو يشوف la vidéo مزيان. donc كنحاولوا نصوروا جميع المعطيات ديال هاد الشقة هادي. الا لاحظتوا الاخوان راه عندكم جوج ديال السيجورات في هاد l'appartement هادي، كاين الصالون وكاين ال séjour، وكنلقاو هنا هاد ال décoration ديال اللي مصوب بالعود. شوفوا معايا، وهذا هو ال séjour الثاني كيف كتلاحظوا. يعني يمكن لكم تستغلوه وديروا جليسه. شوفوا l'appartement كي كتبان مطلوقه الاخوان. هاد l'appartement الاخوان كتجينا في مدينة فاس، طريق موزار، جزيرة البركة، من احسن المواقع. والان غادي ندخلوا نشوفوا la cuisine. La cuisine اللي كيجينا بهاد الباب coulisse كيف كتلاحظوا معايا الاخوان، coulisse كيربحوا الناس منه حتى المساحة والمسافة. غادي ندخلوا نشوفوا la cuisine اللي كتجينا بالتريون كامل امولاي. كذلك الالومنيوم باش مخدومة la cuisine من النوعية الممتازة. شوفوا معايا les accessoires اللي كاينين في هاد la cuisine، من الناحية ديال la hotte، البوطه encastrée، الفرن. قلت لكم الالومنيوم من النوعية الممتازة. عندكم الرخام الاسود la galaxie، الرخام من النوعية الممتازة كذلك. يعني ما شاء الله هاد المقاول الله يعطيه الصحة، وكنشكروه كذلك حتى الشق فينا وعطانا هاد ال produit اللي نحطوه في القناة ديالنا ونوريوه لخوتنا وحبابنا. ومن هذا المنبر كنقدم تحية خاصة للجاليه المغربية اللي كتتابعني، وكذلك حبابنا اللي كاينين في المغرب. شكرا للجميع على الدعم ديالكم وعلى ال support ديالكم وعلى les commentaires الزوينين ديالكم وعلى les j'aime. شكرا بزاف. وهاد القناة راها ديالكم، غير قبلوا علينا على هاد العروض اللي كنجيبوا لكم. هنا كاين l'interphone. الان خليكم معايا الاخوان مباشرة. ملي خرجنا من la cuisine كنلقاو هاد الصالون séjour اللي جانا باطلاله مفتوحة. والان هذه هي la chambre الاولى الاخوان، الغرفة الاولى. هاد الشقة كتوفر على 3 ديال les chambres. هذه الغرفة الاولى اللي كتجينا placard deux portes، كذلك عندنا النافذة الاطلاله على الواجهة الاخوان. يعني الشقة ديالنا راه ضاويه ومشمشه. وهذا هنا عندكم la salle de bain ديال l'appartement ديالكم، la salle de bain ديال les invités اللي ب l'équipement ديالو كامل، يعني اخر الصيحات ديال la salle de bain كيف كتشاهدوا معايا. le miroir، décoration جوده عالية الاخوان، كذلك البيبان من النوعية الممتازة. لاحظوا معايا كنحاول نصور لكم جميع التفاصيل على هاد الشقة هذه. كذلك م séparée déjà بالزاج. لاحظوا معايا les accessoires اللي كاينين في هاد la salle de bain هذه، يعني كلشي من النوعية الممتازة. وهنا عندكم هاد l'habillage ديال العود اللي جاي تقريبا في l'appartement كاملة، عاطي واحد الجمالية. لاحظوا معايا الاخوان، هذا كذلك مصوب بالعود. وهنا عندكم هاد ال vasque. le miroir ديالو كذلك. والان الاخوان خليكم معايا باش ندخلوا نشوفوا la chambre parentale اللي عندكم في هاد الشقة هذه، عفوا la chambre parentale اللي كتجينا بال banco و la salle de bain ديالها والبلاكار. خليكم معايا الاخوان ندخلوا على بركة الله، تفضلوا معايا. يعني كيف قلت لكم الاخوان، حداك espace vert كيف كتلاحظوا معايا، وحداكم مسجد، ما حداكم لا عمارة اللي تضركم ولا حتى شي حاجة، يعني الشميشه ديال الصباح وديال العشية. لاحظوا معايا la chambre décoration عالي الجودة. لاحظوا معايا، شوفوا معايا هاد ال décoration ديال القبص اللي جاي مصوب هنا في الحيط، جاي رائع صراحة. يعني شقة ما شاء الله، شقة روعة، شقة غزالة، وقليل قليل في كنطيحوا بحال هاد les produits هادو في السوق. الاخوان راه حنا كنحاولوا نجيبوا لكم احسن ما كاين ديال الشقق والعقار الموجودين حاليا. والان ندخلوا نشوفوا la salle de bain اللي جات في هاد la chambre parentale، كتجينا بواحد المساحة اللي مزيانه. كذلك عندك possibilité انك لا بغيتي ت séparer بالزاج الدوش ديالك. le miroir لاحظوا معايا، يعني l'équipement ديال la salle de bain كامل ديالك مولاي عندك. يعني ما شاء الله la chambre غزاله وضاويه، يعني l'appartement كاملة ضاويه ومشمشه الاخوان. صراحة راه الشوفه بالعين المجردة مباشرة راه ماشي هي الكاميرا الاخوان. يعني شقه غزاله، شوفوا معايا الاطلاله، حداكم espace vert ما كاين حتى شي حاجة، ومسجد. نولي نذكركم الاخوان المساحة 140 متر، salon séjour، 3 chambres، banco، cuisine équipée، جوج ديال الحمامات، معاك فقط 3 ديال السكان الاخوان. وهذه la chambre الثانية اللي عندها اطلالة كذلك على الواجهة وكتجينا بالبلاكار. شوفوا معايا الاخوان، خدمة صراحة، خدمة اللي نقية وخدمه متقونه. يعني صراحة الله يعطي الصحة للعمال والمقاول كذلك، خدمة. متقونه. يعني صراحة ملي كندخل شي appartement كنلقاه بهاد الخدمة وهذا، يعني صراحة والله كيعجبني الحال وكنفتخر بهاد المقاولين اللي عندنا. بالنسبة للثمن الاخوان، نولي نذكركم، جات مدينة فاس، طريق موزار، تجزئه البركه، 140 متر، معاك ثلاثة ديال السكان، والثمن اللي هو 92 مليون قابله للتفاوض بعد الشيء. الاخوان، 92 مليون قابله للتفاوض بعد الشيء. نتلاقاو في فيديو جديد على قناتكم، قناة دار للبيع. خليو لي j'aime و commentaire زوين la vidéo، ونتلاقاو في فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.